السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ وياكم كواليس جديدة، وياكم ابو زمن الثلوجي. زمن من هسه يستحي. الله يساعدكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طبعا بعد غياب طويل رجعنا لكم، فترة اسبوعين تقريبا قعدنا ما صورنا، وهسه راح نصوروا. لو نكمل لو ما نكمل، اذا كملنا هذا الفيلم خير على خير، اذا ما كملنا باكر نرجع ونصور. شوفكم. يعني اقصد اذا صورنا هسه، لان النية مو صافية. باللقطات اللي جاية. يلا bye bye. ما قل على ربع لو على 500 ما يطي، ما ادري ليش، ما ادري. خوش، شو تقول لهم؟ اقول لهم ادور وش عنهم، اقول لهم هذا ابوي موتني، لا يعطينا ربع ولا 500. ايه، حلو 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 حلو. لا جبتها صح، تصير وياي. يلا. يلا. واحد، اثنين، cue. هذا ابوي موتني، لا يعطينا ربع ولا 500. بس لا تدور وجهك. شو زادت وجهك ابو زمن؟ هذا ابوي موتني، لا يعطينا ربع ولا 500. كان صوت معيوف. معيوف وين راح بدوكي؟ موجود من ساعة قاعد اصور وياك. داخل قناته صارت 83، قاعد تطلع شوي شوي. يلا عبوسي، ولك انت هذا ابوك يشتغل بالباني 24 ساعة، ما يعرف يعطيك ربع، كاش قد فقر. يلا، واحد، لا تضحك، اثنين، cue. لك هذا ابوك 20 ساعة و50 ساعة يشتغل بالبانيو، 50 ساعة. يلا ناتي، يلا يلا. يلا، واحد. 24 قل له. ولك هذا ابوك 24 ساعة يشتغل بالبانيو النغل، ماشي، لو ما يعطيك ربع والله هم ساقطين دول اثنين. يلا، واحد، لا تضحك، اثنين، لا تضحك، واحد، اثنين، cue. 24 ساعة ابوك شنو؟ يشتغل. 24 ساعة. ولك. ولك هذا ابوك 24 ساعة يشتغل بالبانيو، قل له هيك، ولك هذا ابوك 24 ساعة يشتغل والله بالبانيو. لو انا كان النقل ما يعرف يعطيك ربع 500. والله فقر ابوك. يلا، واحد. يلا، واحد، اثنين، cue. ولك هذا ابوك. يلا عباسي. ولك هذا ابوك. هلا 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 هلا. يشتغل بالبانيو. لا لا لا، يطلع من لسانه، شنو حي؟ يلا يلا. اي ما يقدر ما هيك. لا ما تقدر تقول. شو يسمونه؟ يلا. ابو زمن. شو تقول لي؟ تقول لي ابوك 24 ساعة. ولك هذا ابوك النغل 24 ساعة يشتغل بالبانيو، ما يعرف يعطيك ربع. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. لك هذا ابوك النغل 24 ساعة يشتغل بالحنطة، ما يقدر يعطيك ربع. حنطة منين جبتها؟ جاب الحنطة بالنص. جاب الحنطة على البانيو. حنطة جابها من يلا، واحد، هيك. على راحتك، على راحتك. بانيو تشريب، تشريب البانيو. واحد، اثنين، cue. لك هذا ابوك النغل 24 ساعة يشتغل بالباني وما يعطيك ربع. سو ابتسم لي. يضحك يضحك. ليش تضحك؟ ابتسم ابتسم ناتي. كاظم يحكي، خلي كاظم يحكي. لا تكفى. عباس، انت تدور وجهك على تقول له والله ما ادري بيه، انه بتقول له خليجي ونصيده صيده عدله. يلا، واحد، اثنين، cue. وين راح اودي الاخوات؟ والله ما ادري بيه. خليجي خان صيدة صيدة خو صيدة صيدة. يلا، حلو حلو. لا لا، خليجي خان صيده صيده عدله. يلا منه كاظم بابا، تقول خليجي نصيده صيده عدله، بابا علي عباس تحكي. يلا صوت، واحد. هاي على عباس. اثنين، cue. خليجي صيدة صيدة عدلة. شو ناتي؟ تقول. ابو الوسخ اخي صيدني. شنو؟ ماكو صوت. اعرف شنو اسوي. لا لا. ايت ايت. جبار خرب. يلا الصوت. فلوسك ابوي. واحدة واحدة. بس لا تضحك. بايت خلينا ندوس. وخر. لا لا، اثنين نشيل اثنين والله. ايه انت هيجي هيجي هيجي، يلا تحشيش والله، انت ما تغمض، ما تحلى. يلا احد يسوي. شايفين وش المتابعين شنتنا حتم جيد. يلا، واحد، اثنين، صوت. cue. لا اطلع برا ركض، اطلع برا ركض. لا اطلع، لا ضحكت اطلع برا يلا. ترجع 20 ساعة. يلا واحد، تعال منا من واحد. لا اول مرة يروح يم راسي ابراهيم، يم راسي. نوب تجي هيك، نوب تشيل، نوب تشيل دشداشه، دشداشته تقول وين ضام فلوسك ابوي؟ ايش تشيلها وتتعوف. ايه يابا من القاها شو اسوي؟ انت ماك شغل. لا راح هذا خليه اسمه يشيل رجلين عبيس ردنا يقول شنو هاي الريحة؟ اي. يا أخي تحشيش والله. تحشيش، تحشيش كوميديان. ايه من يفهم لا تبغى. اقعد اقعد لا تلعب الله. يلا. هذا صور. يلا واحد، يلا واحد. وانت دور هنا ودور هنا. واحد. اثنين، كيو. ادري وين ضامن. اطلع برا. اطلع برا ركض، اطلع برا يلا، اطلع. الله وين ضامن؟ اطلع برا يلا، والله لا جيت. متابعين وردنا على موت كم. عندنا واحد يضمها بظهره. انا الحبل بعزي، الحبل بعزي. من 60. عوف الحبل بس السكين. اي ضمها، ضمها جوا، ضمها جوا، مو تخليها ضمها. اثنين، كيو. وقف عني العالم. عوف عوف، يلا يلا عادي. فلوس وين؟ واحد، اثنين، كيو. يبي الفلوس وين؟ يلا هاك. ارجع عيد ارتني. ليش؟ لا تضحك وانت لا تقول لي يلا هاك، بس احسن لي. يلا واحد، اثنين، كيو. من الفلوس يلا. اهدي قوم. ادري. يلا بس منيدي تشكسح. ايش فهمت؟ يلا واحد، اثنين، وانت تحسب بالفلوس بيد واحدة وايد الثانية تطق بها عبوس، تقول له دتش، بس مو تقول له طقه، بس طقه. يلا واحد، اثنين، كيو. تعال تشتم عزي. يلا ارد اصعد هنا عيسى كف. والله كفو. عباس قدعد. طرد ابراهيم. من الكاميرا عباس يصير هيك، عباس عيسى يصير هيك. عباس. يلا. عباس اسمع لك يا. واحد، اثنين، كيو. عيد غير تصرخ. شنو يا؟ غير تصرخ صوت عالي. يلا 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 عيد عيد. صوت عالي. انا عارف تروي. ما عليكم. يلا واحد. لا ما يبس. واحد، اثنين، كيو. اوف اوكي. لك دخلت بقلبي. اعطيني الدم. ابي السكين. لا لا حطها، رجعها. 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 مو هو يا ابراهيم، مو هو. قعدنا وشمس يوجع. انا اقلب السكين خلينا ننقعها. ثاني. دم شربه. قعدنا وشمس يوجع. كاف كاف ابراهيم كاف. إيه، كيف؟ حلو حلو على القاع. ايدك وخرها خلينا توصل. اللون والكادر بعد. كاف كاف. اليوم كاف كاف كاف. صور صور. طب هذا ما مبين هنا. شي طيحه. لا لا يطيح. طيب صبر. يلا. عبك فيها. شو تسوون هسه انت؟ قل له كاظم. يلا شو تريد عباس هذا بس منتظر صيحة. يذب لا بس تاخذ أنت مغمض، السكين. مغمض. انت مغمض. على كيفك بس. يلا طاحت ايدي. يلا واحد. يلا انت كاظم قول له شو تريد. واحد، تفضل صيح. يلا واحد اثنين كيو. ابوس تريد انت ابا. ابقى هيك، ابقى صيحة. وخر عيسى، وخر وخر، وارجع ارجع ارجع برا، راح اخذ كم مشهد. ارجع. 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 حط ايدك على بطنك. حط ايدك على بطنك. حط ايدك على بطنك، حط ايدك، حط ايدك. هنا حط ايدك هيك. على بطنك، دمرها دم، دمرها، اي دمرها. بالله صارت فيها اي اس. يلا صيح. اقف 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 اقف. اخ ابوي.